معاكم دكتور أسامة عبد الحكيم في فقرتنا سؤال وجواب. وسؤالنا النهارده بنتي عندها حول وتشخص متلازمة براون ومحتاجة عملية، هل الحول يصلح المشكلة؟ أيوه. بالنسبة لمتلازمة براون، هي دي نوع من أنواع الحول اللي بيبقى بنسميه احنا حول رأسي، يعني إيه، ما بتتحركش بسهولة لفوق. فلو ابنك متشخص متلازمة براون، في فعلا علاج للحول في متلازمة براون، وتكون نسبة النجاح في حدود 90%، وبيختفي خالص ويبقى كويس 100% بعد مع الوقت. يعني في خلال شهرين ثلاثة بنوصل 100% في تحسن في حالة العين. شكرا، ونشوفكم في سؤال جديد قريب خالص.